جايين بدون غدا. انا سامع انه اكو صاج شاورما، بس صاج برجر حقيقة هاي اول مرة اسمع بيها. يا علاوي هلا. فايكنج برجر فرع شهربان. تعالوا خلينا نلعبها صح. راح اروح اصورها واكمل، ووراها الوجبة انطيها لشخص مستطرق وخلي هو يجربها، وبعدين نخابره ونسأله اذا كانت طيبة ولا لا. طبعا احنا ماكلين صاج شاورما هواي، بس الصاج برجر ما مجربينه، وللامانة اكثر راح ننطيه المستطرق يجربه وبعدين نخابره وناخذ رايه. الله يساعدك حبيبي، شلونك؟ شلون الصحة؟ هاي وجبة من مطعم فايكنج، تمام؟ صاج برجر item جديد، جربه وانطينا رقمك حتى نخابرك ناخذ رايك، بس بكل امانه اذا مو طيب قول مو طيب. تمام. okay؟ اعطيني رقمك ولا زحمة عليك. 77. هسه راح نخابره وناخذ رايه. الو، السلام عليكم حبيبي، انا اللي اخذت تليفونك اللي انطيتك الوجبة، انطيني رايك بصراحة بس امانه وثقه يعني. والله الامانة غير الامانة. انا هسه كملت اللفة. زين. اللفة يعني روعه بشكل يعني كلش طيبة. الف عافية، هاي اول مرة يمكن تاكل الصاج برجر، احنا متعلمين صاج شاورما دائما موجود. اي يعني ما ماكل صاج برجر للامانة، يعني انا دائما اكل، بس انا دائما اوصي معكم، يعني اللفة مالتكم الاكل مالتكم كلش طيب. بالف عافية حبيبي. يعني وكالتكم رائعة. عوافي عوافي حبيبي. الله يسلمك. الف سلامه عمري. حبيبي. هلا باخوي. هو يقول طيب تنتظرون وطلبوها.